السلام عليكم غالياتي، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة. ارواحي حبيبتي، ارواحي ارواحي نتقاودوا انا واختي ونروحوا ندخلوا الحوانيت. كما قال لك ناس بكري اللي ما شريت نزه تصدام راهي صفر، بصح ما عليش نشوفوا بعينينا. راني درت لكم جولة ما شاء الله، قلت والله ما نبخل خواتاتي، ندخل المحل الاواني ونصور لخواتاتي. شوفوا البنات، شوفوا ال doré، شوفوا الالوان، شوفوا ما شاء الله. والله يغيروا يغيروا يغيروا. كي كنت صدامك خاوي ما تقعدي غير تشوفي بعينيك، ما عليش شوفوا بعينينا خير موالو. جبت لكم هنا جولة في محل الأواني ما شاء الله، واحد المواعين روعة. وجيت نحكي لكم على واحد لكم البنات، نحكوا على موضوع تحضيرات رمضان. اللي راها معايا في هذا الموضوع تكتب لي في les commentaires. شوفوا البنات، كاين تحضيرات رمضان، تحضيرات من تحضيرات. مثلا نحضروا نخدموا la chapelure، كاين اللي يديروا العجينة المورقه، هادو صوالح. ننظفوا الدار، الدار رانا كل يوم ننظفوها، بصح باش حنبوك نديروا البصله نرابوها ونديروها في les gobelets. هذه انا شوكيتني البنات، ناس يرابوا البصله ويديروها في les gobelets، يديروا واحد صوالح كيما ما تامنيش عقلك، هم ماشي كاع كيما هاك. انا رمضان حلاوته كي نلبس الطابليه وندخل على الزوج الكوزينة ونقطع ديك البصله ودوك القزبر ودوك les épices، وندير الحيرة تاعي تنعنع بريحه القزبر. نروح نوجد البصله نربيها، طوماطيس نربيها، كلشي نربيه. ايوا حنبوك في رمضان شندير، على بالي بلي رمضان شهر العبادة وكاع، بصح كاين اوقات تاع عباده واوقات تاع في الكوزينة نخدمو صوالحنا. اللي توافقني الراي تكتب لي في les commentaires. انا بعد رمضان ما نوجد لهش، ما عنديش صوالح نوجدهم. العجينة المورقه نديرها، la chapelure نخدمها، ندير nettoyage خفيف. اصلا راني كل يوم نخدم، كل يوم نسيق، كل يوم نغسل. هذا ما كان البنات. نشري هكا حاجة للفال، كيسان ولا les nappes تاع طابله ولا، بصح باش نروح ندير هادو الصوالح impossible البنات. عباك تقرمت كي قعدت نشوف تحضيرات رمضان، الناس هبلت والله العظيم. هذه هي البنات. شوفوا البنات هنايا ما شاء الله. راني نصور وقلبي طاير فيهم والله العظيم. هذه هي البنات، ما نبالغوش في تحضيرات رمضان. وكاين تاني اللي يبدلوا في رمضان، يشروا لك الصوالح كيما الماكلة الصابحه ما ياكلوهاش. علاه حبيبتي، انا تبقى لي حريره غدوه نحميها ونحطها، يبقى لي جلبان غدوه نحمية ونحطه. كاين اللي يقول لك ما ناكلش البوراك الصابح، ما ناكلش حريره الصابحه، والتبديل ماشي مليح والله ما مليح. نديروا الاقتصاد، نتقشفوا البنات. هذه هي رمضان شهر العبادة والمغفرة، ماشي شهر التبذير. وكاين اللي يدير لك تاني شعل من نوع تاع طبق، يدير لك حريره زيتون ديك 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 في نهار، اي غدوه تاني يدير لك ميني واحد اخر. انا اختي ما نروحش عند هذوك اللي عندهم الدراهم اللي تحط لك دير لك تاني. البنات ما تصوروش، كاين اللي ناس والله العظيم ما لاحقة، تصوروا دوك الطابله معمره من قنت لقات. كاين ناس مساكين الا داروا حريره وسلاطه راهم مليح. ديري طبق هكا صوريه مع حباباتك وريهم وصايب، بصح باش توريهم ديك الطابله معمره من القنت لقنت تاني ماشي مليح والله من مليح. كاين ناس مساكين ماشي لاحقين حتى باش يشرو تيبانه خبز وشكاره حليب. هذه هي البنات. شوفوا البنات هادو كي شابين، هادو شريت منهم انا 3 ب10,000، تاني شريتهم للفال رمضان. ديري فيهم التمر، ديري فيهم مكسرات، روعه ما شاء الله، عجبوني شريتهم هكا فال وصاي. بصح باش نروح نكلف روحي ولا نروح كيما قلت لكم نرابي البصله ونرابي الطوماطيس ونرابي وندير هذيك العصير تاع الليمون في ال congélateur وندير. اصلا تشينا راه وقتها، والليم راه كاين، والتشي راه كاين، وكلشي راه كاين. كي تجي في خاطري حاجة نروح نشريها وصاي. كل نهار وبركته. وهذه هي البنات. وشكون اللي راه معايا في دار راي توافقني في رايي، وكاين اللي يبغوا يديروا هادو الصوالح، كل واحد ربي يسهل عليه. هي تقولي زعما باش ما نوقفش بزاف في الكوزينة، انتي واقفة حبيبتي، ما غاديش كاع طيبي طيبي طيبي. هذه هي البنات، ان شاء الله تكون عجبتكم الجولة هذه اللي درتها لكم، ان شاء الله تكونوا استفدتوا، وربي يحفظكم وربي يجازيكم ويعطيكم ويرضيكم حتى يغنيكم. واللي راهم صايمين ربي يتقبل منهم ان شاء الله يا ربي. هذه هي البنات. شوفوا هادو كي شابين البنات، صورتهم لكم عجبوني. هادو 10,000 للطبسي، شوفوا روعه. هذه هي البنات، ما بقى لي نقول لكم تهلاو في رواحكم في فيديو جديد، وصفه جديدة. ما تنساوش اختكم ب j'aime، commentaire شباب وحلو كيما نتوما، بارطاجوا القناة مع الحباب باش تكبر قناتنا، وربي يحفظكم على ال commentaire الزينة اللي راكم تعطوها لي ولا كنت تكتبوهم لي عفوا. والمتتبعين جدد نقول لكم مرحبا بكم، الف مرحبا، نورتوني وشرفتوني في قناتي. هذه هي البنات، ما بقى لي نقول لكم مع السلامة. شوفوا هادو اللقطات.